السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في قناة كورسات بلا مقابل. في البداية اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس. اسم التطبيق أنص إلى الكلام ورابط التطبيق تجده في الوصف. وهذا الصوت الذي أمامك هو صوت التطبيق. إن أعجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى يصلك كل ما هو جديد.